السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله في هاد لا فيديو غادي اون فا كالكولي لا لونغور ديال هاد لي زاربر فيلوجينيتيك دو تيب اونغاسيني، سيتادير عندهم لا غاسين. دونك يكون ساهل علينا باش نحسبوا لا لونغور ديال هاد لاربر. هاد لي زاربر فيلوجينيتيك كنديروهم باش نعرفوا ليستوريك ديال باغ اكزومبل ان اتر فيفون. باغ اكزومبل لي زوازو مثلا نشوفوا ليطا اونسيسترال ديالهم كيفاش كانوا في ليطا بريميتيف في الاول، و اون باسون بار دي زيتا ديريفي، يعني كياخدو دي كاركتير مع الوقت حتى ليطا اكطويل، يعني ليطا ديال دابا كيفاش دايرين. هذا هو لوبجيكتيف ديال هاد لي زارب، علاش كنديرو هاد لي زارب فيلو جينيتيك. باش نعرفوا لا لونغور ديال لاربر. كيقولك بلي لا لونغور داربر سي لو نومبر دو شونجمون دو كاركتير. لي كاركتير هما هادو مثلا في هاد ليكسيرسيس. لي كاركتير هما لا فورم، لي كولور، لومبر، لو تري دو كونتور و لا تكستور، و لي جينيتي تاكسونوميك هما هاد كي سون بلاسي او بو ديال هاد لي برونش هما هادو اللي كتشوفوا فيهم. دونك هادو هما هاد الاو و دي و سي و بي و ا و الار هما لي جينيتي تاكسونوميك. الوغ نبداو على بركة الله بوغ ديتيرميني لا لونغور ديال هاد لاربر. الوغ كيف ما كتشوفوا هنا غادي باش نشوفوا غادي نقارنوا هاد لو ار، هاد لا غاسين نقارنوها مع هاد، الى جينا هنا نقارنوها مع هاد لو بروميي لا بروميير يونيتي اللي هي الاو، وهاد الار غنقارنوها عاوتاني مع هاد لوطر كوتي. دونك كل كوتي بوحدو. الوغ كيف ما كتشوفوا هاد لا غاسين، دونك شنو تبدلنا هنا؟ شنو الكاركتير اللي تزاد في ليطا ديريفي؟ دونك هو لا كولور. دونك اللي تبدلنا هنا هي لا كولور. دونك نجيو نكتبو لا كولور هكا، ندير عليها بحال سيركل باش نجي نحسبهم من بعد. من بعد غادي نجي نقارن هاد لا غاسين مع هاد لو دي. دونك شنو تبدل؟ غير لا فورم. دونك نجي نكتب هنايا لا فورم، و بيان هنا ماشي مشكل. دونك لا فورم. الوغ نجي عاوتاني نشوف هادو شنو تبدل لي هنا. دونك الى شفنا بلي لا فورم دان تريونغل، دونك ديجا كتبنا لا فورم صافي. دونك حيت وحده، دونك الى جينا هنايا راه سي لا ميم شوز. دونك لا فورم تبدل في هادو بربعه كاملين. نجي لهاد النوع عاوتاني ونشوف شنو تبدل. دونك اللي تبدل هاد لو تري دو كونتور ولا ليبيسور. دونك الى شفتو مبقاش فاهم ولا ايبي. دونك هذا غنكتب غير ايبيسور او، ولا لو تري دو كونتور سي لا ميم شوز. شنو تبدلنا اخر؟ نشوفوا لي اون كوما. هنا في هاد النوع نكتب غير لي اون كوما اللي نبدل هنا اون كوما، يعني اللي مشتركين فيه هاد ثلاثه لي كاركتير اللي مبدلين. دونك قلنا ليبيسور وحتى لا تكستور، ولا لو موتيف، يعني هاد الخطوط اللي كتشوفوهم هنايا هادو. دونك هنا الموتيف تا هو مبدل صافي. دونك هادو هما اللي كيتشاركوا فيهم هاد الثلاثه اللي مبدلينهم. لا فورم ديجا راه درناها، دونك ما نعاودولهاش مره اخرى في هاد لو كوتي. لو كانت في هاد لو كوتي نعاودو لها. هنايا دونك درنا هاد الجوج اللي اون كوما، هادو هما اللي مشتركين فيهم. هنا نشوفوا كل وحده بوحدها. نشوفوا هاد لو سي. دونك هنا شكون مبدل؟ اللي مبدل دونك لا فورم ديجا درناها. لا كولور هي اللي مبدله. دونك غنجيو نكتبو هنايا كولور سي هكا. لومبر انا جاي هنا بالترتيب. دونك لومبر الظل ديالو دونك هو هذا، دونك ما نبدلش. لو تري دو كونتور ولا ليبيسور ديجا درناهم هنايا لي اون كوما، و الموتيف ديجا مبدل. دونك غير لا كولور. نمشيو لهاد لو بي لا ميم شوز تا هو غير لا كولور. دونك بلو لو كاركتير اللي جديد. لو ا كيف ما كتشوفوا لو ا فيه جون. دونك ما بدلش، ما كاينش لا كولور، ما نبدلاش. ولكن الا جينا نشوفوا هاد لو نو لي اون كوما ما بين ا و بي، نلقاو بلي لابسونس ديال لومبر. دونك ما عندهمش الظل. دونك فقدوا هاد لو كاركتير. دونك غنجيو نكتبوا اومبر هنايا. دونك الا جينا نحسبوا نلقاو شحال من كاركتير. لو نومبر دو شونجمون دو كاركتير عندنا واحد، جوج، ثلاثة،
4 5 6 7 دونك 7 ديال لي كاركتير سيتادير 7 با. هادي هي لونيتي ديال لونيتي ديال هاد لا كونستركسيون اللي كتسمى دوندروغرام. نمشيو لاغبر نيميرو 2 ديال لا فيغور 2. لا ميم شوز غادي نجيو نقارنو هاد لو راسين مع هاد لو كوتي وهاد لا راسين مع لوطر كوتي. صافي دونك غنجيو نشوفو هنايا شنو تبدل. دونك هنايا تبدلت لنا لا فورم، هنا عندنا سيركل وهنايا عندنا تريونغل. دونك لا فورم بدل، لي زوطر كاركتير غير هما. لا كولور راه جون هو هذاك، لومبر راه عندو الظل، لو تري دو كونتور فان دونك ماشي ايبي فان دونك هو اللي كاين هنايا. دونك و لا تيكستور ابسون دونك ما عندناش ديك لا موتيف. صافي دونك الخطوط دوك الشريطات اللي كيكونوا في الوسط. دونك غير لا فورم اللي تبدلت لنا هنايا. وهنايا اللي جينا نشوفو عاوتاني نقارنو هاد لا راسين مع هذا. دونك راه لا ميم شوز غير لا كولور هذا بلو. صافي دونك لا كولور اللي مبدله. ندير نمشيو نقارنو لا راسين مع هاد لوطر كوتي. الوغ غنشوفو هنايا فاش كيشتركو. نمشيو لهاد النوع هذا ونشوفو فين كيشتركو. دونك هاد ثلاثه كاملين فاش كيتشاركو في لا فور. لا كولور ما نقدرش نكتبو حيت كل وحده ولا كولور ديالها. نشوفو واش لومبر ما كيشتركوش فيه. دونك هذا بريزونس دو لومبر هادو لا، و لو تري دو كونتور ولا ليبيسور واه كيشتركو فيه حيت كيف ما كتشوفو هاد لو تري هاد اللي كي الى ايبي ماشي فان كيما الاول. دونك غنجي نكتب ليبيسور و لا تيكستور. نشوف لا تيكستور حتى هما بثلاثه. دونك كنشوف هاد الشريطات دونك موتيف ولا تيكستور. صافي دونك هاد لي 3 كاركتير هادو هما لي اون كومون. دابا نشوف كل وحده بوحدها ونشوف هاد النوع هذا. نشوف عاوتاني شكون لي اون كومون ما بين ا و بي. دونك لي اون كومون هو لومبر، لابسونس ديال لومبر. صافي عاد دابا نشوف كل وحده بوحدها. باغ اكزومبل الا راها جون دونك بحال ما كاينش لا كولور. هنا بلو عندنا كولور نجي نكتب سي. وهنا لو فيغ عاوتاني عندنا كولور. ونجي نحسب لي كاركتير اللي تبدلوا. دونك 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك 8 ديال لي با. صافي دونك تجي لا كيسيون اللي موراها شكون لاغبر ولا لو دوندوغرام اللي بلو بارسيمونيو. دونك هو لو 7 بارسيمونيو كنقولها على شي حاجه قليله. دونك شكون اللي عندها لو نومبر دو كاركتير قليل. دونك اللي le nombre de caractères le nombre le moins nombreux هو le plus parcimonieux. c'est-à-dire هو اللي مزيان هو اللي نختاروه باش نشوفوا l'historique ديال داك l'être vivant اللي بغينا. هادشي اللي كاين في لي با ديال لا longueur de l'arbre. نتمنى لكم التوفيق et bon courage.